السلام عليكم خاوتي، j'espère تكونوا كاع غايا. Toujours مع جوني تياتي، فيديو خفيف ظريف، ما نطولوش الهضره، و toujours في الفايدة تاع الشعب الواضع، الشعب المقود عليه، ماشي كيما لا راهم نديرو page YouTube باش ياكل منها. انا نعطيك page اللي نربحك في جيبك، نوري لك منها، بصح يعني باش ندير لك publicité على الدخان ولا على l'essence كيف يعمروا ولا publicité، هذيك فتناها. صعيب، بلاد متقدمة بعد ندخل الفصيل. المهم، صلب الموضوع، كيف تشري billet رخيص، كيف surtout الا كنت هنا في ماريكان بغيت ترجع تعاود تولي البلاد، راح لك ال billet الاول، تكون عندك carte Visa، debit card ولا Visa card ولا mix card، يسموها البطاقة المختلطه، ولا تعمر فيها. Toujours تخدم في ماريكان، toujours تصور ديك 80 100 2 ملايين في البلاد، ما تصورهاش في نهار، باينة شحال تصورها كي تكلب، ولا عندك مهنة تصورها ب 10 ايام. هذه لا صورتها، دير دراهم في الكارطه. انا واحد صاحبي قال لي في فيفري هذا اللي فات 2023، قال لي جوني، شافني رايح، قلت له انا راجع، عندي الشيبانيه مريضه وقلت فات الله يرحمها برحمة الله، قلت له ودي نشري billet، قال لي ما عنديش، قال لي عندي غير 450 دولار. هو كي راح يدوموندي في l'agence قالوا له 1000 دولار. قلت له اروح عمر لي 450 دولار في الكارطه، اروح انا ناخذ، يحوس يروح معايا ب le 12 فيفري هذا اللي فات 2023. عمرنا، دخلنا، درنا Egypt Air Egypt، الخطوط المصريه، سمك لك طاب طاب طاب، عمرنا date de naissance، ال passeport وين expiré، منا عمرنا les renseignements تاع الكارطه تاعو، ال numéro، ال code، طب عيطونا في التليفون تم، allô oui، منا. اختي خالتي قاعدة تنقاشح فيها normal، تحسب راني نقاشح في سروال. طلع ايوب، انا قلت لها نعطيك في البير 400 ومانيش خدام وراني راجع urgent غدوه في la date هادي. هما طيارة تروح خاويه، تروح بلاصة زوج، ما كاش منها، تروح امره ما كاش منها. زعما jamais طلعت انا امريكان، راني رايح بالك واحد deux fois، تلقى خاويه، تلقى غير طير الطياره، طلع عينيك تلقى ست بلايص، سبعه، ثمانيه، فاهمني؟ Surtout بال retour. Mais شرينا له billet ب 480. هو déjà كان خدم بالك في الامريكان، كان صور ديك ال 200 300 480 في البلاد تقريبا راهي 9 ملايين 10. ال billet راه في les normes. المهم نتايا ولاك باغي تشري billet، تكون في المطار وعندك الوقت، surtout في امريكا جون اف كينيدي، تدخل تشوف تلقى Air Italie ولا Air Algérie ولا اش الخطوط المصريه، تروح عندهم قول لهم خاصني billet، قول لهم خاصني billet اليوم ولا غدوه، اليوم وين رخيص، خاصني رخيص، هذا ما عندي. هما يشوفوا الطيارة رايحة خاويه، بلاصة زوج، يعطيك ذاك ال billet، يقول لك اشري، يقطع لك ال billet تما. شابه تقعد في المطار حواس، راك في المطار، ما تفوتش على l'APAF، تفوت على تقطع ال billet، ما تفوت على l'APAF، يعني بعد l'APAF ما تفوت على ال gate. هذه هي خويا، فيديو خفيف ظريف، surtout جماعة اليوم خدامين هنايا، لازم دراهم يكون عندك في ال carte Visa، ماشي زعما نقول انايا ما عندي ما ندير بها. لا خويا، خدمت شهر صور 200 300 400 زيادة ديرها بالكارت، ديرها بالكارطه، ديرها، تكون عندك 4000 5000 مليحه، تكون عندك عقلية تاع تحضر، ماشي قال انا نروح البلاد، لا نقلع الكارطه، نقلع دراهم الكارطه. انا صرات لي قلعت دراهم الكارطه كي ولت البلاد، malgré ما شريتش ال billet غالي، شريتو ب 9800 هاكا، وشريتو sur le coup، شريته sur le coup، جاني رخيص، والله لا جاني رخيص. ما بالك انت خويا تشري billet من ماريكان وبالخدمه تاع ماريكان، تشريه غاية وليه ليه، وتعلم تعمر وتعلم يجيك ال code، وبال code donc راه كود دروك، كي يسلو لك كود هذاك هو ال billet تاعك. ما ال billet هذا غير زياده، تعطيه passeport يقطع لك. السيد paniqua في ال début، قال لي وراه ال billet، قلت له ودي هذا الكود هذا هو الصح، قلت له ال billet راك يشرو لك ولا ما يشرولكش normal. كيما كان الحال، le 12 فيفري قلعنا، السيد عطاه passeport واش مأمنا، كيعطينا له ال passeport ثم عطاه له، قطع له ال billet، ما امنش. قال لي والله يا تيارتي خويا، والله ما على بالي باللي زعما كاين من انا قلت انا دراهمي راحوا لي، c'est bon. يا خويا ربي يجيب خير والله يحفظكم، وحاولوا لبعضكم ورحماء رحماء بعضكم يا خويا، اشداء على الكفار رحماء بينهم. السلام عليكم ورحمة الله. وخاوتي هادو اللي راهم يديروا في اليوتيوب وما من ذاك زلز، قال الله قال الرسول، او تعمي غير دراهم، تتكلموا بزاف على الدراهم، غير الدراهم غير الدراهم، بوحباك الدراهم. ما شوف، ما تهضروش على الدين، الدين يقول لك رجع البلاد، الدين يقول لك رجع البلاد. ما تشوفوش طارق اللحية كيما انايا وتخلي الجامع، لا لا ماشي هذيك، تخلي الجامع صيد، لا لا، الدين ماشي بصلاة ومنها، ربي قال لك الصلاة على وقتها، الصلاة بصح ماشي بالصلاة تدخل الجنة، لا لا، عندها حاجة أخرى. يا خويا ربي يحفظكم والله يقدركم، والسلام عليكم. كاش حاجه toujours خويا abonnez مع la chaîne، وربي يحفظكم والله يقدركم، وشكرا لكم من الحداده للحداده. السلام عليكم.